Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. ما شاء الله. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض. ما شاء الله. أم نجعل المتقين كالفجار. ما شاء الله. أحسنت وزينت. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ما شاء الله. زادكم الله. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. ما شاء الله. تزلزل هذه القارة. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ما شاء الله يا شيخ. طيب حاضرون الكرام. ووهبنا لداود سليمان
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد ما شاء الله جميل فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب ما شاء الله يا شيخ أنت تقرأ مثل شيخ الحرم قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب ما شاء الله أحسنت وزينت والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد ما شاء الله الله يكرمك هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وحدوا وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد
شاء الله زادكم الله علما وعمرا. يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما